بخير. دونك رانا 8 تاع الصباح تاع نهار دوزيام. دونك رانا تروازيام جور Man sana incorporisado نورمالمون نطقتها نيشان دي اكسبرسيون باللاتان قالها بوات روما وحنا نعرفوها كاع بالعربيه اللي هي العقل السليم في الجسم السليم. كاين سوجي كبير على الكور في لا فيلوزوفي وكاين واحد لافي اللي باغ اكزومبل ميم نيتشه مابروفي وهضر عليه بزاف اللي نقدروا نريزوميوه في لا فراز تاع لا بونسي ايمان دو كور. صافي كو كاع لا بونسي تاعك ولا فيلوزوفي تاعك على حسب لو كور و لو فيزيك تاعك اكل بوين متهلاو بيرفورمي به que ça soit في ليجيان سبور ولا الماكله. Et faire l'expérience c'est améliorer la nutrition et en même temps et automatiquement l'autodiscipline تاعي. المهم خليكم مع الفيديو. في هذا الفيديو عندنا ميسيون نحبسوا فيها واحد لا دروك اللي كاع لا سوسيتي تاعنا راس كونسومي فيها واللي هي لو سكر. هي المفاية التالية انا 29 دونك من غدا ان شاء الله نبدي تشالنج تاع 15 جور سون سكر. دونك خصنا نعرفوا بلي لاغريكولتور الفلاحه بدات هذه ابوبخي 9000 عام، ليلفاج تربيه المواشي بدا ابوبخي هذه 6000 عام، و لو سكر غافيني لو سكر اللي حنا ناكلوه كل يوم واللي راه كاين في كاع لي زاليمون بدا هذه 100 طون وشويه جور فريمون ما عندهاش بزاف. دونك كاين او موان 10000 عام تاع لي زونسيتر تاعنا اللي كانوا ياكلوا جور لو ريجيم تاعهم ما كانش فيه كاع السكر اندسترياليزي اللي هو السكر رافيني اللي احنا ناكلوه كل يوم دروا. هادي سا بروف باللي ولينا ديبوندون عليه بويسكو راه كاين في كل شيء بور بليزيور ريزون دوك نهضروا عليهم، وباللي اون با اوبليجي جوستومون باش نكونوا ديبوندون عليه. النهار الاول فات صافا ايزي. صح حاجه ماركتها سي كو كيما تفوت عليك اون فيديو تاع غاطو ولا تاع الحلوى ولا جو السيرفو تاعك فريمون يرماركي هاد المره مش كيما مدار تفوت عليك نورمال كي تكون تدور في انستغرام ولا فيسبوك ولا تفوت على لا تيلي. بون بيان سور السكر اللي انا محبسو يعطولو سكر غافيني اندسترياليزي بزاف دونك يفوت على بزاف تاع لي زيتاب كيحطوه في ان برودوي تكون فيه فريمون غير لا كالوري الوغ كو او كونترير ان اوتر سكر تاع لي زاليمون ناتوريل ولا كيما لي فروي راك تاكل فريمون ان اليمون اللي فيه دي فيبر دي فيتامين دي بروتيين دي زونتي اوكسيدون اي دايوغ كاين بزاف اللي نخلعوه ولا فريمون كاين سكر ميم في الطعام في الخبز بيان سور فروماج سكر في لي بات. السلام عليكم. اليوم معنا 5 جور 4 نهار داخل ومتعدوش ايماجيني كال بوان في خاطري ان تروك سكري دروغ لايك ندوزي فريمون. ابخي بليزيور جور واحد لا لوجيك ولا فينومين اللي غادي تابليكا في لافي ا نيمبورط كال مومون في نيمبورط كال سوجي غادي يكون بوكو بلوس كو جوست السكر صح هاد المره جو سي ليكسبيريونس كي كونت زعما سي با الكوتي تاع السكر. Et c'est sur le paradoxe بين frustration ou fierté en même temps. Frustration parce que عندك le choix وعندك la possibilité باش ترفد un truc اللي دوك يكون plaisir immédiat بصح ما يصلحش au long terme. Et généralement الساو تاعنا يخمم عندني فاز mais en même temps une fierté parce que malgré que عندك la possibilité ou malgré que proposاو لك plusieurs fois وتقول فازي نرفدها مره وحتى واحد ما غادي يسمع بيا ولا لا شغل تريسبكتي لا بارول تاعك اي هذه فيها بليزير انكور بلو غون كي شغل. سورتو لو فات اللي انا عملت هذا لو تشالنج باغ ريزون دوتو ديسيبلين بوكو بليس كو بور لا ريزون تاع لا سونتي باسكو بزاف ناس بداو يسالوني علاش كنت نريبوندي لا سونتي مي اون رياليتي سي جوست زعما اون ريزون لا ريزون كبيره سي تاع لوتو ديسيبلين. اي انا عندي فريمون اون هيستوار دامور مع السكر سورتو في صغري جور كنت فريمون هذاك البز الصامت اللي ما يبوجيش من بلاصه حتى يشيبوا لها شيكولا كنت مضروب على الحلوى. كاين اون اكسبيريونس سيانتيفيك عملوها على دي غا عطاوهم عطاوهم كوكايين وعطاوهم السكر ولا اشاك فوا يمشيو لهذاك لو سكر ولا الكوكايين يضربهم الضو صابوا باللي بريفيراو ميم السكر على الكوكايين وميم سي ضربهم الضو نورمال جو هذاك تيرمون هذاك لو بليزير وهذيك لاديكسيون لي فورت كو مشاو لو سكر كوميم.
ايه هذه تعبينا اون اوتر نوسيون لي بيان سور الا راك حاب تكون بلو ليبر خاصك تكون ديبوندون تاع على لي موان دو شوز بوسيبل. الا حبست ما كنتش ديبوندون على لو زيك tu seras plus libre. Là, tu pourrais citer une citation de Épictète هنا وصاي. La liberté s'obtient par la destruction du désir. ماشي هكذا mais fait le sens en tout cas. Tu peux تحوس عليها في جوجل من بعد. المهم هذه سيتاسيون تاع Épictète de toute façon parce que هو c'est la définition تاع la liberté pour lui c'est le moins de dépendance possible. Surtout تاع le plaisir. Et donc voilà هذه c'est une démarche باش تكون encore plus libre وما تكونش dépendant على الصوالح اللي الكوتيديان تاعنا ما يبانو الناس فريمون بلي اون ديبوندون منهم رياليتي رانا فريمون اديكت عليهم. ولا اروع ولا اروع شو يقول فري نعمه ديكو اسكو دوك نكمل وي مي ماشي اوسي ستريكت في الدوا دو طون زون طون ناكل بصح نقص بزاف السكر ولي بيان فيه تاعها انا جي كونستاتي بزاف تاع لي بيان فيه وفي انترنت ما يقولوا عليه بزاف ماشي كاع حسيتهم مي بون ماغري ما عملتش سبور مي جور لينيرجي اون جينيرال تاع لي جورني تاعي ما حسيتها ساعيا فيزيك جور فريمون كنت تري زاليز كاع هاد لي كان جو ميم في لا كونسونطراسيون كان عندي بروبليم مع الكونسونطراسيون حسيت راسي نكونسونطري انكور ان بو بلوس دونك فوالا. Et est-ce que ça vaut le coup? Bien sûr ça vaut le coup. Ça sert vraiment pour l'autodiscipline. Et après le 15 jours, tu as satisfaction quand même. Donc, et j'espère que tu auras l'expérience, j'espère que tu commenter le ressenti تاعكم. نلقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله. Peace. Thank you.